تعرفنا على ميس، بس هلا رح نتعرف على محمد الفارس مع شاب تونسي حمادي كذب. حرت فيك وحرت منك. أنا محمد الفارس من العراق. ريد تروح خذ روحي. درست الفن والمقامات على يد أساتذة كبار. كل شي بالدنيا يهون. معروف بالعراق، عملت كلبات. يا عيني تأمرني عندي المهم بس حبك. مرتبك وخايف. أوعدك أن راح تكسر بيه الدنيا. متمكن وقريب إلى القلب. يا ناس أنا ما بيدفع قلبي. قرر محمد الفارس. قالت أراك مسرعا متفائلا متفاخرا، قلب الصغير طفل، ماذا دهاك؟ قبل The Voice كان محمد الفارس يخاف ركوب الطائرة ويكتفي بالحفلة القريبة، وبعد The Voice بات يعشق السفر ليتغير وقت نومه كثيرا. غير موعد النوم من فارقني لليوم. محمد الفارس يخطط كثيرا، ولهذا فهو ينتقي بدقة كبيرة أغانيه. لما تعرس بسوارها مية هلا بخطارها. كل خطوة محسوبة، ومحمد يؤكد دائما أنه يحب مشاركة الناس أفراحهم. قوموا لي هسه نعريس، يرقص عريض قبالي. محمد يلقى رواجا كبيرا في المهرجانات. ولكنه لا يهمل أبدا أهمية الحفلة الخاصة. قبل The Voice كان أعزبا، وبعدها حافظ على العزوبية رغم أنه أكد لأمه أنه وجدها أخيرا. أخيرا بعد يا يما اللي تحكين وكل يوم تزوجيني تريدين. غنى لأم جهاله لكنه حافظ على العزوبية. لم ينجح في حب غيرها واستسلم ورفع الراية، لكن يبدو أنه لا يزال يبحث عن التي تجيد طبخ المنسف والحمام المحشي والمسقوف والدولمة. استسلمت لجلك رفعت الراية. رومانسي عائلي في أغانيه، وللأم مكانة خاصة. تاج راسي أمي يمي جنس همي هم لو سمعت اليوم. محمد وعد صابر الرباعي، ومحمد عند وعده ليمسي الفارس من فرسان العراق المبدعين. بغداد الحلوة المزيونة ضحك الشاب بنص عيونة. محمد يقردبه صدى الملاعب. هذا العراقي بعد روحه.